هنا طبعا حطيتها في الفرن، بقت بالشكل ده كده. مرضتش احمر وشها طبعا قد كده عشان ما تنشفش. بقت بالشكل ده معايا. وعملت جنبها رز بالشعرية بس ما صورتوش، وشوية سلطات بقى وحاجات من دي. ودي الفراخ بعد ما عملتها بالشكل ده كده. عايزة اقول لكم الاكل طعمه كان جميل، والريحة ما اقولكوش عليها. جربوها بالطريقة دي بجد، الطاجن هيعجبكم جدا. يا رب بقى نكون خفيف عليكم، ونشوفكم دايما على خير يا رب.